استاذ محمد. الحمد لله. بالتوفيق. متى تتوقعون ان يتم تشكيل الحكومة؟ موفق. متى يتم تقديم الحكومة ان شاء الله؟ ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ان شاء الله موفق حجي، موفق. مبروك حاج. الله يبارك فيك. الله يسلمك. الله يبارك.